كان يا ما كان في قرية صغيرة، كان يعيش فيها تاجر ثري، كان عمله في الأواني النحاسية، ولم تكن أعماله تسير على ما يرام. في غضون أيام قليلة فقد كل أعماله وأصبح مدينا للخزينة الملكية، وكان يقضي أيامه في حزن شديد. في ذلك الوقت بدأ يصاب بالانهيار والاكتئاب بسبب ظرفه السيء. تركته زوجته في هذا الوقت الحرج وأخذت ابنها الوحيد. كان غير قادر على تحمل الألم النفسي. قرر التاجر أنه سينهي حياته. ذات مساء غادر المنزل وتسلق تلة قريبة حيث يتدفق النهر إلى أسفل التل. قرر أنه سينتحر بالقفز في النهر من هذا التل. التل كان يلوح بصوت عال متذكرا الذكريات القديمة، وكان يتقدم ببطء نحو نهاية التل. كان رجلا عجوزا عائدا من قرية بعيدة بالقرب من حديقة الغابة على ذلك التل. سمع العجوز صوت البكاء في الظلام الدامس، فرأى رجلا يبكي واقفا على حافة ذلك التل، فركض إلى الرجل فأوقفه وسأله: إلى أين أنت ذاهب؟ فقال التاجر: لا أريد أن أعيش، حياتي مليئة بالظلام، الآن ليس لدي خيار سوى إنهاء حياتي. قال العجوز بهدوء: أجبني عن سؤالي البسيط قبل أن تنتهي من الأمر. فقال التاجر: أخبرني بما تريد أن تعرف. سأل العجوز: لماذا تريد الانتحار؟ توقف التاجر عن البكاء وقال: إنني لم أحظى بلحظة واحدة من السعادة في حياتي، لقد دمرت كل أعمالي، وأنا الآن مدين بالكثير من المال، وقد تركتني زوجتي وأطفالي، وأصبحت حياتي الآن مليئة بالظلام، ولا أريد أن أعيش في هذا البؤس. سأل العجوز مرة أخرى: الآن لديك حزن وظلام في حياتك، ولكن هل أنت متأكد من أنه كان لديك السعادة والسلام والنور في حياتك؟ أجبني لكي أكون عادلا معك. قال التاجر: اعتدت أن أملك الكثير من المال، لذلك كنت سعيدا، كان معي عائلة وأصدقاء، شعرت وكأنني ملك، يمكنني الاستمتاع بكل ما أريد. قال العجوز: يا صديقي، أنت لا تعرف ما هي أفضل سعادة في الحياة. سأعطيك أفضل سعادة في العالم مرة أخرى، وسوف تحصل على فرصة أكبر، ثروة أكثر من ذي قبل. وجد التاجر ضوء الأمل في كلمات العجوز. سأل التاجر: ولكن كيف أحصل على أفضل سعادة في العالم؟ قال العجوز: الآن عد إلى المنزل وتعال صباح الغد، وسأخبرك بأفضل سعادة. عندها فقط توقف التاجر عن البكاء وعاد إلى المنزل، بينما أكمل العجوز سيره إلى قريته. في وقت مبكر من صباح اليوم التالي ذهب التاجر إلى ذلك العجوز، فوجده جالسا تحت شجرة ضخمة، وكان 3 أشخاص يجلسون معه. عندما اقترب التاجر أمره العجوز بأن يجلس في المنتصف، فجلس التاجر في المنتصف، ثم قال له العجوز: دعني أقدم لك أولا 3 من أصدقائي المفضلين. الشخص الذي يجلس على الجانب الشرقي منك، عندما كان صغيرا ذهب كمحارب إلى الحرب، فقد ساقيه وذراع واحدة. لاحظ التاجر أن الشخص لم يكن لديه ساقان ويملك ذراعا واحدة فقط. قال العجوز: حسنا يا رجل، هل تخبرني بالحقيقة؟ هل أنت أكثر سعادة جسديا من هذا الرجل؟ أو لديك مشكلة أكثر منه؟ قال التاجر: لا، أنا أفضل بدنيا وأكثر سعادة ب100 مرة منه. قال العجوز: حسنا، الآن الشخص الذي يجلس على جانبك الغربي، لقد رأى والديه وطفليه وزوجته يموتون أمام عينيه بسبب مرض عضال. الآن هو وحيد تماما في العائلة،
هل أنت أفضل منه أم هو؟ صمت الرجل لفترة من الوقت وقال: والدي وأمي وزوجتي وابني ما زالوا معي. ربما تركوني على قيد الحياة لأنهم كانوا غير راضين عن تصرفاتي وسلوكي، ولكني متأكد من أنهم ما زالوا يحبونني ويعتزون بي، فأنا أفضل 1000 مرة منه. ابتسم الشيخ العجوز بهدوء وقال: الآن الشخص الذي يجلس إلى الشمال لقد كان تاجراً أغنى منك ب10 مرات. في منتصف عمره خسر كل ثروته بسبب الجشع والخسارة، ونام في الشوارع وتضور جوعاً لفترة طويلة. الآن بعد أن قيل له تقريباً إنه ليس من الممكن له أن يفعل أي شيء، أعاد بناء عمله عن طريق تصحيح أخطائه. هل أنت في وضع أسوأ من وضع هذا الشخص؟ طأطأ رأسه مرة أخرى، ظل صامتا لفترة من الوقت، ثم قال ببطء: لا تحرجني بالأمثلة بعد الآن. أدركت أن تفكيري كان خاطئا، فلا يزال لدي الكثير من الوقت لتصحيح نفسي وإعادة ترسيخ نفسي في العمل. ابتسم الأشخاص الثلاثة، ثم قال العجوز: إذا سألت هؤلاء الثلاثة كيف حالهم، كل واحد منهم سيعطيك نفس الإجابة: أنا أكثر سعادة الآن من ذي قبل، تماما مثل الليل يأتي بعد النهار، لذلك سيأتي النهار بعد الليل. التغيير هو الحقيقة الأبدية لهذا العالم. تعلم من الجبال، انظر كيف تتحمل الجبال الشمس والعاصفة، وتستمتع بليلة الربيع الناعمة وبليلة المطر. علينا أن نكون هكذا، لا نسعد حتى في قمة السعادة، ولا نحزن حتى في الحزن الشديد. مشاعرنا وعقلنا يجب أن يكونا ثابتين. حلل نفسك واكتشف الخلل في تصرفاتك السابقة، وقم بتصحيح تلك الأخطاء. لا تقلق، تحكم في نفسك واحتياجاتك، فأنت ما زلت لديك متسع من الوقت للالتفاف حول أحبائك. سوف يعودون بسبب طبيعتك الخيرة وسلوكياتك الجيدة. في الحقيقة نحن أنفسنا لا نعرف ماذا نريد. نحن نخلط بين خيالاتنا واحتياجاتنا في هذه الحياة. إذا لم تتحقق نشعر بالحزن والقلق ليلا ونهارا. اضطراب معقد آخر لدينا، وهو مقارنة أنفسنا بالآخرين. إذا كان لدينا 80 نعمة نقول: لماذا لا نملك 100 من النعم؟ إذا كان لدينا 90 دينارا نقول: لماذا لا نملك 100 دينار؟ من خلال مقارنة أنفسنا بالآخرين نقوم بإنشاء أرقام مركبة في أدمغتنا. نركض ليلا ونهارا بعد ذلك الخيال الوهمي، نعتقد أننا سنكون سعداء إذا استطعنا تحقيقه. حتى لو تحققت تظهر مقارنات جديدة السباق، تبدأ من جديد. بعد أن ركضنا طوال حياتنا وصلنا إلى اليوم الأخير من الحياة ونجد أن الوقت ينفد. السعادة الحقيقية تبقى غير مرئية، لذا لا تقارنوا أنفسكم بالآخرين. إذا كان لابد من المقارنة قارنوا أنفسكم بمن لديهم نفس المشكلة. المشكلة ستحل في لحظة. السعادة ليست خارجنا ولا بداخلنا. السعادة شيء نحن نصنعه من خلال تفكيرنا. مدى سعادتك سيعتمد على مدى دقة تفكيرك. فبعض الناس ينامون بسعادة ليلا تحت الأشجار، بينما البعض الآخر لا يحصل على السعادة حتى لو استلقوا على الأريكة الذهبية في القصر، فهم لا ينامون. لذلك أنت من يقرر ما الذي يجعلك سعيدا. وإذا كنت تريد أن تكون سعيدا إلى الأبد، حرر حياتك من الرغبة، حرر نفسك من التعلق. سترى أن ما لديك سيبدو أكبر بكثير. ابحث عن حقيقة الحياة وستكون سعيدا إلى الأبد. سقط التاجر عند أقدام ذلك العجوز الحكيم، وشعر بطعم عيش الحياة لأول مرة، ثم قال: لقد فتحت عيني حتى الآن. لقد كنت أفهم أن السعادة تعني المال فقط
ورغبات الأسرة، كنت أعمى، ولم أفهم ما هي السعادة الحقيقية وما هو الهدف من ذلك. لقد شرحتها لي بسهولة: من اليوم سأبني حياة جديدة، سأعيش حياة جديدة إلى الأبد. كما ترى في الحياة وفي حياتك، إن امتلاك عقل قوي أمر مهم للغاية لمدى نجاحك في الحياة، فهو بمثابة القوة السرية التي تساعدك على الاستمرار حتى عندما تصبح الأمور صعبة. القوة العقلية هي ما تساعدك على معالجة المشكلات والتمسك بأهدافك ومواجهة التحديات بتصميم. يجب أن نتخلص من العقلية السلبية، فهي مثل سحابة ثقيلة تغطي الشمس الساطعة لسعادتنا الداخلية. إنها عادة تجعلنا ضعفاء عقلياً، لأنها تلون كل شيء في حياتنا بظلال الكآبة والحزن واليأس. عندما نركز باستمرار على الأشياء السيئة، فإننا نفوت الأشياء الجيدة التي تحدث من حولنا. الأمر يشبه ارتداء نظارات داكنة، كل شيء يبدو خافتاً حتى اللحظات الجميلة. إذا كنا نفكر دائماً بشكل سلبي، نبدأ في الاعتقاد بأن كل شيء سيء، ونصبح خائفين من استغلال الفرص أو تجربة أشياء جديدة، لأننا أقنعنا أنفسنا بأننا سنفشل في التغلب على العقلية السلبية. إحدى الأفكار الرئيسية المهمة هي اليقظة الذهنية، التي تعني الاهتمام بأفكارنا دون الحكم عليها. يعلمنا مفهوم عدم الثبات، أن كل شيء يغير الأوقات السيئة سوف تمر تماماً مثل الأوقات الجيدة، مع العلم أنه يمكننا مواجهة التحديات بعقلية أكثر مرونة، وفهم أن الصعوبات ليست دائمة، فنحن نمكن أنفسنا من التحرر من قيود السلبية وتعزيز العقل الإيجابي والمرن. هذه العقلية تضعف عقولنا، لأنها تضع تركيزنا على ما هو خطأ بدلاً من التركيز على إيجاد الحلول. كما لو كنا عالقين في الرمال المتحركة، نحن نشكو كلما غرقنا في السلبية. عندما نشكو غالباً ما ننسى عدم الثبات، وعدم الثبات يعني أن كل شيء هو. إن تغيير الشكوى دائماً يجعلنا نعتقد أن الأمور لن تتحسن أبداً، مما يوقعنا في دائرة من السخط بدلاً من رؤية التحديات على أنها مؤقتة. نجعلها تبدو وكأنها مشاكل دائمة. للتغلب على عادة نكران التغيير، يمكننا ممارسة التقبل، وهذا يعني فهم أن الحياة لديها الصعود والهبوط. يجب عدم السماح لعواطفنا بالسيطرة علينا، وترك العواطف تحكمنا يشبه أن يجرفنا تيار نهر قوي بعيداً، حيث نفقد السيطرة والاتجاه. وتضعف هذه العادة عقولنا، لأن العواطف عندما لا يتم التحكم فيها يمكن أن تصبح ساحقة وتقودنا إلى الضلال. كما لو كنا في عاصفة بدون بوصلة، فقد نضيع في الاضطرابات. أيضاً اليقظة الذهنية هي ممارسة قوية تشجعنا على مراقبة عواطفنا دون أن تجرفنا. من خلال نسج اليقظة الذهنية والرحمة والحكمة في نسيج حياتنا اليومية، يمكننا تجاوز الأنماط السلبية وتنمية القوة العقلية الدائمة. هذا الاستكشاف بمثابة دعوة للشروع في رحلة تحويلية تدمج التعاليم العميقة في نسيج وجودنا. نرجو أن تنير هذه الحكم الطريق إلى عقل مرن ومتمكن يلهم حياة مليئة بالرحمة والفرح. إذا تعلمنا هذه التعاليم واستخدمناها، يمكننا أن نبدأ رحلة لجعل عقولنا أقوى وأكثر قدرة للتعافي من الأوقات الصعبة. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.